السلام عليكم. مرحبا بكم في هذه حكايتي. سميتي مصطفى، في عمري 40 عام، متزوج وعندي 3 ديال الوليدات. خدام كمحاسب في شركة ديال الأدوية، خدام خدمة إضافية باش نحقق دخل أكتر. حياتي روتينية ما فيهاش شي جديد، كل نهار كنمشي للخدمة مع 7 ديال الصباح وكنرجع مع 9 ديال الليل. أيام ديال العمل متعبة بالنسبة ليا، لكن ملي كنرجع للدار وكنلقى مراتي ووليداتي كنسى كل شيء، كأنني كنملك العالم كله ملي كنجلس معاهم وكنسمع الأحاديث ديالهم. في يوم من الأيام دخلت عليا بنتي سارة في عمرها 10 سنين باش تفرحني وتعلمني باللي حدوا ليهم النهار اللي غادي تسلموا فيه الشهادات ديال نصف السنة الدراسية، وبأنها جابت أعلى درجة، وبغاتني نمشي نحضر معاها أنا وأمها باش تسلم الجائزة. فرحت بزاف وقلت لها أنني حتى أنا غادي نعطيها جائزة لأنها درسات وتعبات، وقلت لها أنني فخور بها، وهكا باش نخليها تزيد تقدم وتبقى ديما من الأوائل. أما بنتي هدى كانت كتشبه لأمها بزاف، في عمرها 8 سنين، هاد لواحد الدرجة ما كتصورش. كنطلب منها باش تلعب مع خواتاتها ولا مع الصديقات ديالها، لكن ديما كترفض وكتبغي تبقى بوحدها. كنت ديما كنفكر باش نديها عند طبيب نفسي باش نطمئن على الصحة ديالها النفسية قبل ما يفوت الفوت، حيت الحالة اللي فيها بنتي مقلقاني. أما بنتي الثالثة هبة هي آخر العنقود كيف ما كيقولوا، كنبغيها بزاف. ملي كنشوف في عينيها الصغيورين كيتملكني شعور مفعم بالدفء والأمان. أنا محظوظ بزاف بعائلتي، دائما كنبغي نكمل العمل ديالي باش نمشي للدار ونبقى نشوف فيهم ونسمع ليهم. لكن كل خميس كنمشي للقهوة كنجلس مع صحابي، كنلعبوا اما ضامة ولا كنتفرجوا في الكرة. كنستمتع بزاف بالكرة، ومن حسن حظي ان بنتي سارة حتى هي كتبغي الكرة. وعدتها في اخر السنة الى جابت مزيان غادي نديها للتيران تفرج في الماتش. هاد الحويجات كتحفزها وكتخليها تزيد تقدم. اما مراتي ديما كتقول لي ما تبقاش تعامل معاهم هكا، راك غير كتفششهم وغادي تخليهم يدصروا. لكن انا علمتهم التمييز بين الصح والغلط، عارفين اللي خاصهم يقولوا وعارفين اللي خاصهم يسكتوا فيه. انا على يقين انهم في الطريق الصحيح. نهار الخميس بتاريخ 15 شهر 8 2018 ساليت الخدمة واتصلت بالاصدقاء ديالي باش نمشيو نجلسوا في القهوة كما العادة. دوزنا وقيت ممتع مع بعضياتنا، لكن مشاو هما بكري وبقيت انا جالس بوحدي. بقيت كنفكر في الطريق وكنشوف، وانا جالس لقيت واحد البنت واقفه في الشرجم ديال واحد العماره وكتشير ليا وكتغوت. انا ملي شفتها هكاك مشيت كنجري عندها باش نشوف مالها، ياك ما عندها شي مشكل. كي وصلت عندها حلات الباب وجراتني لداخل. ملي سولتها اش واقع قالت لي ما كاين والو، سدات الباب. قالت لي بغيتك انت. سكت واخا هضرتها عصباتني وبقيت غير مصدوم. قلت ياك ما هادشي تمثيل. تفاجأت بزاف من التصرف ديالها. رجعت باش نحل الباب لكن لقيته مسدود. شويه بدات كتقرب مني وكتغزل بيا، لكن رفضت انني نسايرها في داكشي اللي بغات. فاش بقيت كنرفض بدات كتغوت وكتقول عتقوني. انا تصدمت من الموقف، ما عرفتش اشنو كتقصد بهذا الشيء ولاش باغا توصل، مع العلم ان تسميتها ما كنعرفهاش. قلت في خاطري هذه اكيد مريضه نفسيه ولا مسطيه. بداو الناس كيتجمعوا حدا الباب وكيحاولوا يحلوه، شويه وهما يبداو يهرسوا فيه. هنا السيده بدات كتقطع في حوايجها وكتغوت وبدات كتجرح في راسها. انا ما فهمت والو في ديك اللحظه، بقيت غير واقف وكنشوف. مخي حبس. تحل الباب وبدات الكارثه بالنسبه ليا. قالت لهم انني اغتصبتها. كيفاش بنت تقدر دير هكا في راسها وعلاش وكيفاش؟ ما عرفتش اش هاد البلا يا ربي. اتصلوا الجيران بالبوليس وبالفعل جاو وداوني الكوميساريه. عاودت لهم شنو وقع لكن حتى شي واحد ما صدقني، حتى من الجيران كلهم شهدوا فيا. تهمه كانت ثابته عليا. قرروا انهم يحبسوني، وكان هذاك النهار اصعب نهار غادي يدوز في حياتي. الغد ليه جات مراتي باش تشوفني، بلا ما تسولني شنو وقع بدات كتغوت وكتقول لي علاش درتي هكا. بكيت في هذيك اللحظه. كيفاش
علاش ما تصدقنيش؟ انا كنت على يقين انها هي الوحيده اللي غادا تصدقني وغادا تدافع عليا. هي اكثر وحده عارفاني وعارفه اخلاقي وعارفاني انني مستحيل ندير هادشي. مشات وعطاتني بالظهر بلا ما تسمع ليا. صدماتني بزاف اكثر من المصيبه اللي انا فيها. هاد النهار بالنسبه ليا كحل ومشؤوم، اكفس نهار داز في حياتي. من بعد 15 يوم وانا كاين في الحبس، حتى واحد ما جا زارني. كلهم صدقوا انني درت هذيك الفعله. واحد النهار طلبت من رئيس النيابه باش يجيب هذيك البنت اللي دارت ليا هادشي كامل نهضر معاها. وافق وجابها. سولتها على السبب اللي خلاها دير فيا هكا وترجيتها باش تقول الحقيقه في المحكمه، لكنها رفضات. قلت في خاطري يا ربي انت عالم بحالي، ما تخلينيش في هذه المصيبه. وقالت لي هي انها غادا تقدم المحكمه تقرير بانها حامله مني. غوت في وجهها وما قدرتش نتمالك نفسي. طلبت منها مرارا وتكرارا باش تسالي من هاد القصه وتخليني نرجع لداري وبناتي، لكنها رفضات مره اخرى. ومع الاسف طبقات داك الشيء اللي قالت. وباش يعرف القاضي واش داك الحمل مني ولا لا، طلب باش دار الخبره الجينيه اللي هي لادين. فرحت بزاف لانني انا الوحيد اللي عارف ان هاد البنت كذابه. وفي جميع جلسات المحكمه كانت مراتي كتجي وكتوقف في جنبي وانا متعجب من موقفها. في اليوم الاخر من الجلسه جات باش تعرف النتيجه ديال المحاكمه. تبين المحكمه انني بريء وما درت حتى شي حاجه. واللي غادي يصدمني اكثر انني انا عقيم ما كنولدش. هنا الناس اللي كانوا حاضرين في المحكمه كيعرفوني وكيعرفوها كلشي بدا كيشوف فيها. ما فرحتش ببراءتي بقدر ما كنت مصدوم من الخبر اللي نزل عليا بحال الصاعقه. كيفاش كاينه كارثه اكبر من هاد الشيء اللي انا فيه؟ كيفاش انايا عاقر وعندي 3 البنات؟ مراتي خرجت كتجري من المحكمه. جلست انايا في الحبس 7 ايام من بعدها خرجت. دازت عليا ديك 7 ايام بحال 7 سنين. ما قدرتش ننعس من كثرة التفكير. كيفاش انا عندي مرأة غير بالسمية، وكيفاش عندي وليدات كنموت عليهم وكنحماق عليهم لكن ماشي من صلبي. خرجت ومشيت مباشرة للدار. جيت باش نحل الباب كنلقى الساروت مبدل. بدلات الساروت حيت خايفة مني، لكن لحسن الحظ ان البارتمان كانت في الدور الاخر. طلعت للسطح ومنه قدرت ندخل من الشرجم. ملي شافتني تشلات بالخوف. مشيت كنجري ليها شديتها قلت لها فينا هما البنات؟ قالت لي راهم عند اختي. قلت لها مزيان هادشي اللي بغيت. هزيت فاز وضربتها به للراس مباشره. بدا الدم كيسيل شلال منها ومع ذلك ما حبستش، بقيت كنضرب فيها بلا شفقه بلا رحمه. كنت كنشوف في هذيك الساعه الشيطان قدامي. ما ساليت حتى طاحت الارض ميته. تاكدت انها ماتت وخرجت كنجري. مشيت قدمت راسي عاودت لهم القصه من طقطق حتى السلام عليكم. حكموا عليا ب5 سنين ديال الحبس. دوزتها وخرجت. ملي خرجت ما رجعتش لداري وما رجعتش لوليداتي وما رجعتش لخدمتي. ولات بالنسبه ليا الايام بحال غير عايش وصافي بدون هدف. اللي كان قبل الحادث ماشي هو اللي كاين بعد الحادث. وليت انسان بلا روح. العبره من هاد القصه بعض المرات كيتسلطوا عليك شي مصائب في الحياه باش يكشفوا لك شي امور عمرها ما كانت غادا تكشف. كانت هذه حكايتي. دمتم في رعاية الله وحفظه.